اولا اعزي نفسي بابو ذياب وبعدين اعزيكم جميعا. ما كنا نتمنى ان نوقف بهذا الموقف وبهذا الديوان وابو ذياب مو بينات. ابو ذياب كان باب للستر، باب للمعروف، باب للطيب، باب للجود. كل هالمزروعات وين؟ بابو ذياب، وزرعهن بقلوب الناس. فخسارة ابو ذياب وهدمته كبيره سواء على جوابره او على بني مالك عامه. اليوم وين ما نروح نلقى الطيب ماله مزروع، وين ما نسولف ابو ذياب حصته موجوده سواء عند عمامه بني مالك او عند الطوائف الاخرى. احنا هذا الزلمه هدمته علينا وخسارته كبيره. اليوم احنا رايحين وكلكم هذول هالموجودين وان شاء الله بيكم البركه. اللي اتمناه من عندكم عتب لا نريد، الحكي بالمعروف، اخوتكم جايين بكل الحكي اللي تريدونه ان شاء الله. واحنا اذا هاي الموجودين نتناقل وياهم بكلمات، وان شاء الله الحكي اللي ببالكم مال موضوع الستر ان شاء الله يصير. واحنا ما نتمنى ان نوقف وابو ذياب مو بيناتنا، وهاي هي خسارتنا، لكن للاسف الامر صار وهذا امر رب العالمين. اتمنى لكم الخير وان شاء الله سنتوكل على الله ونروح في موضوع قضيه ستر عمامنا وستر اخوتنا، وهم الان يتالونا، واحنا اي حكي زايد وناقص ما نريده، بقدر ما هو اللي عنده سالفه للمعروف للطيب يسولفه. هذا اللي اقوله ونتوكل على الله. قولوا يا الله. واحد منا ما ذكرته لأنه هو شريك حقيقة بمسائلنا كلنا. السيد جاسم من جامعة السادة الأدلاء جميعا على راسي، وأيضا المشايخ والوجهاء، وعذرا من أصحاب السماحة والوجاهة وشيوخ العشائر والشيوخ شيخ كارم والوفود الإسلام والمهديين. أنا أعتذر بأنه تكلمت محضرهم، فأقول سادة وجاويد إن شاء الله قاعدين تحت رحمة الله، وأيام الحسين أيام المصارى زين، وبحسينية الإمام الحسين جامع الإمام الحسين والحضور المشايخ وش اسمه جايين رضاهم والخدمتهم إن شاء الله، وما يحتاجون وصل جزاهم الله ألف خير، وشكر تقدير لكل من ساهم وكل نقطة. يعني حل هذا الموضوع ورد الصد الذي حدث بين الأخوة، واليوم الخسارة وحدة، سواء الخسارة عند أبو يعرب بأخوته أو الخسارة عند بيت الشخيتر، هي خسارة وحدة. هذا الزلمة اللي خسرناه إلى تاريخ طيب، ورجل احتلت هامة راسه الجدية في حل كل المواضيع، وبصراحة اللي انه كانت تحدث بداخل هذه العشرة. يعني انا من سنة لحد هنا سنة مو هواي حسبت عدد الفصول اللي حضرناها انا وابو ذياب بداخل بني مالك، وسديناها ما يقارب 9 قتول سنة ولا 9 قتول داخل بني مالك، مو يا الغريب. كان إلى دور مشرف في حلها. راح اسولف قصه، وهاي القصه تخص بيت شخيتر بالذات، او بيت بشير يسمعونه. يقال انه اكو 2 خوان اختلفوا بعد وفاه ابوهم. عندما اختلفوا هذول الخوان بيناتهم زاد الزعل، فواحد طلب من الثاني ان يحتكمون الى عافه او فريضه. شلون البيضان، شلون ابن نياز، شلون فرابط المجرة، زين، يحتكمون بيناتهم الى عارفة او فريضة لحل هذا الموضوع. قبل العوارف والطريق تدرون به مو بالسهل، يعني واحد يروح له، ماكو سيارات، وسائل نقل قليلة، والتنقل ببساطة يعني اما خيل او اباعر او كذا، يعني يستخدمون وسيله النقل. فاتفقوا يروحون للعارفه الفلانيه، العارفه الفلانيه وين؟ بصحراء ساكن. مشوا بالطريق، صار عليهم شلشل عليهم الليل اثنينهم. فالاخ الاكبر قدام والاخ الاصغر وراء. قال له اخويا خل بات هنا. قال له اي والله هاي اشوف طوفه مال الطين وخرابه وبيت متروك، خل
بات بيه توكل على الله. نزلوا متاحهم واكلهم وشربهم وقعدوا بالبيت العتيق هذا، ما مسكون، ما بي ناس. فالاخ الصغير الاخ الكبير حطوا ساته ونام، والاخ الصغير قام ينطر عليه. اول ليل، العشاء، نص الليل، للفجر، اخوه قاعد. قال له ها فلان قاعد؟ قال له اي والله قاعد. قال له ليش؟ قال له اخاف عليك، وبصحراء وبس اثنين، اخاف ذي حيه ومنا امر اخر وانت اخوي. هذا وين خلاها الكبير؟ بداخل. مشوا نهارهم كله، وصلوا للخير العارفه. رحب بهم اهلا وسهلا وخطار وقادمين وكل الهلا. عشاهم غسلوا وارتاحوا وما ادري شنو. فقبل ان يسولفون سالفتهم الاخ الكبير سولف السالفه. قال له شيخ، قال له احنا قصدناك وعندنا طلابه وجينا نتفرض عندك، نريد المعروف منك. قال له ايه؟ قال له وبتنا بالبيت الفلاني لقينا طواني واطلال مال بيت قديمه متروكه نمنا بيها. انا الكبير تعبان، رجل كبير، ونمت. انا مقعد والقى اخوي ينطر علي، وانا اعتقد سالفتنا ما راح اسولفها بعد الى المختلفين عليها. قال له ها سمعون بيت شخيتر؟ اي. قال له ها، قال له بعد ما اسولفها لك. قال له ليش؟ قال له والله شو هدتني الرحمه على اخوي. قال له لا ما هدتك الرحمه. قال له ها، قال له الرحمه موجوده من جيت من بيوتكم، بس راح اسولف له الفريضه. يقول لهم قال له اي شنو؟ قال له البيت اللي مريتوا بيه وبدوا بيه بالليل هذا بيت ابوي، بيت البخت، وعرفناه لان احنا ناس اهل حلال وشلنا منه وجينا لهاي الديره، ظل هذا البيت متروك، فانتم من طبيتوا بالبخت الله ستر. قال له وهسه؟ قال له من هسه موضوعنا منكم بيت شخيت، انتم بيت بخت. اللي يقتل اللي يطبي الرصاصي مثل ما تقولي يبرد عنه، اللي يحتاج يجي، المختار. انا قعدت ويا حج رحيم وقعدت ويا عاشرة حجي الله يرحمه حمود، اثنينهم عاشرتهم رحمه الله على روح. وبذياب تدرون بيا اخوي، بيتكم بيت بخت، وهذا البيت بيت ستر. اذا الضريبه على اي خير كانت او اي احد، وحده انتم عليكم ضريبتين. ضريبه انتم بيت قديم وبيت بخت وبيت يرأس اهله وناس، والضريبه الاخرى ضريبه البخت. اليوم اثنينهن اجى ساعه الرحمن وانتم ما قصرتوا، لا قصرتوا بعظمه ولا قصرتوا بطيب ولا قصرتوا زين. نعم الشيء كبير والهدمه مثل ما يقول بينا كنا، لكن ما دام اكو بخت موجود وما دام اكو طيب موجود ما دام اكو معروف، نريدكم اليوم الحرثه الماشي بيها ابو ذياب، اليوم نريدها منكم تدينونا بيها. هذا ابو ايهاب وهذا حمودي، هذول بيت حميدي هالقاعدين، وهذا ذياب هالموجود. اليوم عليكم ضريبه الزرع وذياب. شنو زرع؟ من طيب ومن شوت ومن معروف زين، وتعب وعرق ولزقت هدومه على جلده وحجز وتحمل ما تحمل. والله اكو موقف يوم صار قدامي ما اريد اسولف من اجل المعروف. انا قلت له بذياب من يرجع خاف، رديت ورا للديوانيه قال لا تسولف فيه على كثر جوده ومعروفه. ما رضى يسولف بالموقف اللي صار بخوش موقف قدامه وصار امامه ورفضه. واعتقد هاشم بن طاهر كان موجود بها، حي يرزق ويدرك زين. يقول بالقران بسم الله الرحمن الرحيم والكاظمين الغيظ والعافين على الناس والله يحب المحسنين. قال له والكاظمين الغيظ؟ قال له كظمت غيظي. قال له والعافين على الناس؟ قال له عفوت عنه. قال له والله يحب المحسنين؟ قال له عتقتك لوجه الله.
بالطيب وبالمعروف. اليوم نريد منكم طيب ونريد منكم معروف. وش تسوون؟ ترى ما ترضون. نحكي لك الصدق. ليش؟ لان الزارع ابو ذياب اكبر مثل ما يقول من وجود هاي العشيره الموجوده، لانه سوى هواي وعفى عن هواي وزرع هواي، والطيب ماله مزروع بداخلنا. انتم اخوتنا وهاي الناس جايه رضاكم ونسمع منكم واللي تريدونه، احنا اخوتكم ما يردكم الا بخيركم. هذا العلم وشكرا. قلب صفحة التاريخ تلقى علوم راعيها وتلقى علوم بيت مشير حلوة وتفتخر بيها. ما يقبلون على العوجة كل زينة ويراهوها. هم من بعد طيبات لم العلم عليها. انتم اخوتكم اخوة ونتفاخر بها. الشيخ الفراس اغلب كلامه وكلامه جدا واضح هو السدر. بس انا عندي كلمه بسيطه للاخوان بشيء ابو مسعود. يقولوا ابو ذياب مو حصل بيده بشيء ولا مسعود ولا الكلام. ابو ذياب حصلت كل العشيره وكل العشائر الموجوده. واحنا اليوم بدنا نحصل حتى بالرضا يا سيد هاشم. انه احنا نحصل نقول هالقد يصير فصل او هالقد ما يصير فصل. بين ابو ذياب لكل احنا. واحنا اليوم نشوف ابو ذياب مثل ما نشوف ذياب اللي قاعد الان. احنا اللي نريد اليوم مثل ما قال اخو نواف تبيضون الوجه وان شاء الله بيض الوجه. وتوكل ابو سيد العزيز. ينقل الرواة عن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم دخل على ابن إبراهيم عليه السلام لقى الناس بسكرات الموت فدمعت عينه. واحد من الصحابة بصفه قال له حتى أنت يا رسول الله؟ قال نعم، العين لا تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. فإحنا إن شاء الله سبحانه وتعالى ما نخرج عن القوانين ولا نخرج عن الشرائع. احنا بالنسبه لنا الفصل ما لنا ان شاء الله مو ضمن الاعراف العشائريه. احنا الديه الشرعيه اللي مقرره من قبل المرجعيه. احنا بالنسبه لنا مقلدين للسيد السيستاني. السيد السيستاني شرع الديه للقتل العمد او غير القتل العمد 5250 مثقال من الفضه النقيه بالنسبة للذكر. هاي دية المقتول. الدية في شهر الحرم تكون الدية زائد الثلث. فهذا شيء معروف، أتوقع المشايخ كلها تعرفه وما بي أي إشكال شرعي إن شاء الله. هذا اللي نقوله سيدي. نعم. نعم. إيه. هذا طلبنا الأول. بعد شنو تقول استاذ؟ نعم. بالنسبه للتنازل، التنازل ان شاء الله حين اكمال مبلغ الفصل يكون التنازل. بقى اكو فد شيء اللي هو خلينا نقول عليه المحور الرئيسي والجوهري اللي هسه ذكروه جناب الشيخ وجناب الجاويد ذكرته انه الرجعه. احنا بالنسبه لنا ما نطلب تهجير ولا نطلب تنكيل ولا نطلب جلوه. لان كلهم ما نطلبهم. احنا بالنسبه لنا ابونا راح من عندنا وراح من الطائفه كذا، الله يرحمه برحمته الواسعه. وهذا المصاب مال ابي عبد الله احنا فقط نريد الابعاد لغرض الستر. لغرض الستر. وهذا الموضوع يترك لكم انتم تقررونه. حتى لا يكون ضمن احنا خلينا شهر او سنينا سنين على هاي العاده. لان هو الرجل المقابل الطرف المقابل متألم. احنا ما نريد نزيد الطين بلد. بس لكن انا اضمن نفسي، اضمن خيرين. اكو شباب موجوده، وهاي الشباب احنا نريد نبعد الاحتكاك قدر الامكان بيناتهم. احنا بيتي انا
وبيت اخوي، يصير الملاصقات بالبيت حجي وبيعه. فهذا هاي المساله شويه بها حساسيه سيدنا، الموضوع فيه نوع من الحساسيه. احنا لما نريد نعمر ان شاء الله الى امد طويل، فهذا الشيء نريده حتى يحفظ ماء الوجه للطرفين. هذا محمد وآل محمد. أولا نشكر هذا الحضور المبارك من سادتنا الأجلاء وشيوخنا الأعزاء وأعمدة القوم، وبالأخص الشيخ سماو حاسي وعمار شاعر مملكتنا وكل المشايخ شاركتونا بأحزان ووقفتوا ويانا. وبالنسبة لبذياب لكل وجه، احنا بالنسبه لنا هاي النقطه نتكلم بها ونوار. بالنسبه للابعاد مو ابعاد شيء، البيوت متلاصقه كم يوم يعني فتره من الطيب اللي هو ويرجع. احنا بالنسبه لنا لا احنا بس الحج شيخنا تصير يعني شغله اخويه احنا خيرناها ونريد خيارتها يصير يعني صوره صحيحه، ما نريد نفذه بعد فيها. بارك الله فيك، بارك الله فيك. افلحت اقول لك افلحت. تشير على ما تفضلوا به وكل الحضور اللي ساهموا في موضوع اصلاح ذات البين بين الاخوان، لان هاي نار ووجهت ببيت واحد. اشكر كل واحد ساهم وشارك ووقف موقف شريف وموقف يحسب له على اخماد نار الفتنه بين الاخوان. احنا سيد الشرع ما نقدر نتدخل في هذا الامر محسوب اي بقت هم وجلالته، ما نقدر اكو الدم له ولي امر، مو صحيح؟ اما موضوع الشرع هاي كل بني مالك الحاضره والجاويد اخوتنا بن حشيم حاضرين والشيخ صباح وشغامبه وكل الجاويد الموجوده بدون مع حفظ الالقاب والاسماء. احنا الشرع ما نقدر من عنده اخوان، لا نقدر نطلب ولا نقدر نطيح ولا نقدر، الموضوع هذا محسوب من بقت الجلاله والتقدير والكذا هذا الهم متروك سيد. احنا المهم خمدنا نار اللي موجوده بيناتهم وان شاء الله ماكو فتنه بحيل. الامر الاخر احنا سيد موجوده عندنا فتول، والفتول بيها سنايد بيها اعراض. بني مالك يحضرون مجاويد بني مالك اغلبها اذا مو اغلبها نصها او ربعها حاضره اليوم هنا الجلوه امرار تتقرر عندنا ب3 سنين ب4 سنين ب5 سنين، مو صحيح؟ وترجع الناس للشيخ العام تقول له شنو رايك؟ مو صحيح؟ اكو قناعه عند الحموله ما ترى، مو اكو قناعه. انا اقول يعني هاي مقترح من عندي باعتبار انا شريكهم بهاي القضيه. شريكهم اولا اخوي الرايح، اخوي، وبصراحه ما اعيش اللحظات والساعات الا يعيش حزنه بداخلي. زين؟ اقول 3 سنين السنتين نطيحها البن حشير قادمين علينا. اي انا اطلبها من اخوتي بيت بشير السنتين طايح، تبقى السنه ما نحددها بسنه ولا رضاهم، بس من سنه او شو يقولون رضا بيت شخيتر احنا من سنه. زين؟ وموضوع التنازل سيد، موضوع التنازل رفع شك واشتباه باعتبار الامر صار هو معروف عند كل الجميع. انا يحضرني فد شيء اريد اسولفه حتى السيد يختم حكينا ونشد رايتنا ونحسب امورنا. يقول لك الشيخ مسافر رايح البغداد، ناس سفرته سمع صاير حادث قتل ويخوت بعمار. من صاير حادث القتل خابروه رجع عنده اخته سباعيه ومرة قعد ديوان. ومثل ما تقول اليوم حتى نخوة العشاير، اخوة فلانة واخوة فلانة اليوم الهم سجلن تاريخ وجاب الاسود. زين؟ فتلقت شافت الغيظ على وجه من رجع من بغداد، هو بالسيارة يفكر
اقتل، اعالج، افزع، اسوي، اخذ ثاره بمربع بهيج بينه وبين نفسه، ما يعرف شو يسوي وهي تلقت. قالت له انت نور عين البيها جد الشوف، انت نور عين البيها جد الشوف، خل حكي النماره وحج بالمعروف. عدونا طمع بينا وامن من الخوف، هدم الراح اطمع بالحاضر. اليوم بيت شفيته هي هدم، لكن طمع بالحاضر. هل تشوفون الوضع وانتم ما قصرتوا، وبارك الله بكم. وخير الكلام يقول الحكي قضت به، خير الكلام ما قل ودل. زين، واحنا حكينا ان شاء الله انذبح وانتهى، والسيد يعيد لنا الفاتحه ونتوكل على الله. شو رايك؟ وانا قدام هذا الديوان وقدام بني مالك، الفصل علي واليوم يجي. رجال قلت له انت اخونا، اي والله، وان شاء الله هم اخوتك، وهذا موقف يحسب لك باعتبار. والله انا شو اسوي من اللي بثياب مقصر؟ شو اسوي مقصر؟ انجازي ابد والله. بارك الله فيك. يا خساره علي ما تحزن والله. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. رايد العباس. ربعنا الرايح. رايد العباس. بيت موت بيت بيت الحي. كلنا يردون بخدمته. كلنا يردون بخدمته على الله، وكلنا يردون بخدمته. اشهد يا الله، واشهد يا رسول الله، واشهد يا سيدنا العباس. هاي راية الستر وراية الصلاح على الشروط اللي انشرطت بالديوان. اشهد يا الله، اشهد يا رسول الله، اشهد يا امير المؤمنين، اشهد يا سيدنا ابو عبد الله الحسين، على راية العباس، على اخوتنا بيشكيت شنو يردون بخدمته. الشروط اللي انشرطت. والشروط اللي يردونها. والنعم وديها. والله احنا مسافر. اشهد يا الله، اشهد يا رسول الله، اشهد يا علي بن ابي طالب، اشهد راية ابو الفضل العباس على الشروط اللي انشرطت. اللي اتفقنا عليها بالرايه. احسنت سيدنا. بارك الله فيك. اللهم صل على محمد سيدنا العباس، آية الرضا والصلاح بين الطرفين ان شاء الله، واخوة ان شاء الله دائما وابدا ان شاء الله. الدية الشرعية دية وسرية، دية السيد السيستاني 45 مليون ثابتة راية العباس. الشغلة الثانية التنازل عند الوفاة، وهذا مشروع طبقه اي المرجعيه طبعا، يفتصل لازم يتنازل، وجزاهم الله الف خير سووا لنا جديد. شغله الابعاد ان شاء الله شيخ سلام حددها في سنه كامله وان شاء الله على طيبه نفس، ويجوز اقل من هذا الوقت. جزاكم الله الف خير ونعم الله عليكم. عندي بس ملاحظه اذا تسمح لي، بس ملاحظه قبل رايحه القرآن. انا اخوان حتى نسم هاي الامور، الفصل ان شاء الله كمل ورايه العباس انشدت، والفلوس توصل كلها اليوم لو باكر الصبح، حتى ان شاء الله اليوم نتوكل على الله نشرع بالتنازل. هذا ان شاء الله اليوم توصل كل المبلغ، اليوم يوصل لو باكر الصبح ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا مشاهد. صل على محمد وآل محمد. رسول الله اشهد يا سيدنا محمد العباس، راية الرضا والصلاح ما بين الطرفين ان شاء الله، وفق الاولين التاليين ان شاء الله. الدية الشرعية لدية السيد السيستاني، والتنازل حسب رأي السيد السيستاني، والابعاد ان شاء الله سنه ويجوز اقل من سنه على طيبه الخاطر. جزاكم الله الف خير ورحمه الله من يقرأ الفاتحه مع الصلاه على محمد وال محمد.